مكان غالي نوعا ما لكن يستحق. تدفع في سبيل أكثر من كذا كثير، لكن تجربة مرة يستحق. أنا أبي أشوف إيش في عندي. يا الله، شوف هذه الجهة الثانية من برج الساعة. روعة والله، تجربة رائعة جدا. شوف إطلالة بانورامية بمعنى الكلمة. الله الله على الشمس. نسيت نظارتي على الطاولة هناك. هذه إطلالة من جهة الساعة الثالثة عكس الكعبة مباشرة. ما شاء الله ما شاء الله. أنا حبرم على الساعة كاملة. هذه الجهة الغربية، هذه الجهة الغربية من الساعة. ضخمة ضخمة ضخمة. واو. الله، أبراج عمر أشوفها صغيرة. رجعنا أول بداية صوتنا من هنا نرجع للمطار. روضتي مميزة.